السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. بحب أرحب بكل اللي بيشوف القناة لأول مرة. يا ريت يا جماعة تشترك في القناة وفعل زر الجرس ويعمل لايك للفيديو عشان الفيديو لسه ما شفتوش. بصوا بقى يا جماعة، النهاردة أنا طيوري كلها يعني بتموت بمعنى الكلمة. والله يا جماعة الشوطة عندي على السطح مخلصة على كله، مفيش. أنا جايب لكم العلاج النهاردة أهو معايا، ماشي. ده للأرانب، ماشي يا جماعة. ده اللي هو تحصين الدم والفيروس للأرانب. اللهم صل على النبي. وده البكتيري، والتحصين ده برضك للدم والفيروس والبكتيري مع بعض الحقنة دي، بس دي للأم السودا اللي عندي، بما إن ده اللي يخص الأرانب. بما إن الطيور بقى الفراخ وكده، يعني الحاجة اللي تخصهم ده بحط منه معلقة على 2 لتر مية آخر النهار، اسمه دوكساميد. دوكساميد ده كويس برضك يا جماعة. عفوا. وجايب الإزازة دي، ده تحصين من عند الدكتورة البيطرية، وبثق فيها الحمد لله، وحاجاتها بسم الله ما شاء الله تكون كويسة. وبرضك في اللي هو المضاد الحيوي الواسع المجال اهو، اسمه يا جماعة، اسمه سبكتروبان 5%. التركيب يحتوي كل 1 ملي على اوكسي تترا سايكلين هيدروكليت 54 ملي جرام. ماشي. الجرعة وطريقة الاستعمال في الأبقار والجاموس والأغنام والماعز، 1 ملي على 10 كيلو جرام من وزن الجسم. ماشي. طبعا هي قدامكم اهو عشان هي كتير، فانتوا شوفوا اللي حابين، لو حابين تجيبوه كويس جدا. انا حقنت منه يا جماعة، فضلت احقن 3 ايام ورا بعض سنتي تحت جلد الورك، يعني بمسك الورك كده واحقن عليه سنتي. زي ما انتوا شايفين فراخ حالتها يعني صعب على الكافر. عايز اوريكم كمان حاجة، بما اننا مع بعض كده. البطاية دي رقبتها بتلف، ماشي. بص بقى، حطيتهم هنا بس عشان يكونوا بعيد عننا. بسم الله الرحمن الرحيم يا جماعة. زي ما حضراتكم شايفين الرومية دي يا جماعة، اللي هي خلاص باضت، وانا كنت هجيب لها ذكر، لقيتها ميتة بالمنظر اللي قدام حضراتكم ده كده. وشها مزرق جامد وكده يعني. لقيتها مزرقة كده ومجسسة ونايمة. ودي فرخة كمان اهي، رجلها زرقاء جدا يا جماعة ووشها وارم. فلقيتهم كده ميتين النهاردة. الحمد لله يا رب، الحمد لله، الحمد لله على كل حاجة. ربنا يجعلهم في اخواتي يا رب. ماشي يا جماعة. آه دلوقتي بقى نروح نحط مع بعض المية والأكل، ماشي. لأن هم عطشانين، وأنا كنت عايز إن هم يعطشوا علشان أعرف أحط لهم بس المية والكده يعني، ماشي. بسم الله الرحمن الرحيم. طيب يا جماعة، أحط المية بس وأرجع لكم. طيب يا جماعة، رجعنا تاني أهو. حطيت لهم مية، طبعا شايفينهم عطشانين جدا، فأنا هحط مقدار كده غطا بالويم، يعني أنا عارف بس كده أهو، ماشي. ده غطا منه على الصبح كده، بس هي عمالة تشرب وأنا عايز لسه أقلبه. بسم الله الرحمن الرحيم. لسه نقلبه بإيه أهو كده. نجيب دي مثلا أهو، هي لونت المية كلها، بس كده. هحطه كده في النص، سيبهم هما يجوا يشربوا بقى كلهم. هجرهم كده على بعضيهم ويجوا يشربوا. أنا آسف بقى اللي أنا بتكلم بصوت واطي، لأن أنا يا دوبك صحيت وجريت بسرعة على فوق علشان أحصنه، يعني صح على نكد. الحمد لله يا رب، الحمد لله على كل حاجة. طبعا هجيبه لكم كلهم كده.
اهو يا جماعه كلهم بيشربوا قدام حضراتكم اهو. الفراخ والبط كل الحيوان بيشرب. ماشي. دلوقتي بس احط له كده الاكل بقى برضك معاكم بامر الله. دلوقتي يا جماعه انا جبت الاكل بتاعهم اهو في الكيس وهروح احطهم مع حضراتكم دلوقتي. ماشي. ابو الشنطه السوداء اللي معايا دي فيها علف. ماشي اهو بحط بس شويه كده حبه علف. ماشي. كل ده على الناشف، ما نديش حاجه مبلوله في الفتره بتاعت العيه دي، ما ندوش اي حاجه مبلوله. والشيشه اهو يا جماعه. بعد كده بقى بقلبه على بعضه. امشي شويه اهو يا جماعه. بس كده حطينا العليقه بتاعتهم اهي. هم كلهم هيروحوا ياكلوا دلوقتي. ماشي يا جماعه. ده البط والفراخ هناك اهي منتشر. شايفين كانين كده ازاي؟ والله يا جماعه انا كان في يعني امبارح الروميه كانت بتاكل كل حاجه. ويعني بصوا يا جماعه انا مش هكدب عليكم، وانا مش حكايه اللي انا مش زعلان عليها. انا كنت هجيب لها ذكر وكده علشان يلقحها وكده يعني. بس هي للاسف يعني ماتت الحمد لله. وبامر الله بامر الله انا مش هربي حاجه في الشتاء تاني يا جماعه. توبه توبه من دي نوبه. مش هربي حاجه في الشتاء تاني خالص. ان شاء الله في بدايه خلة الصيف كده هنربي. البط ده انا مستنيه يتقل شويه بس وهذبحه. والفراخ بامر الله برضك مستنيه تتقل وتذبحه. مش هخلي حاجه على السطح غير الارانب. وهي الارانب صغيره وانا همسكها بقى وهعمل لكم، بس هعمل لكم فيديو تاني عشان الفيديو ده ما يطولش عليكم. اهم حاجه بس يا جماعه، اهم حاجه ده الكيس ده هو الازازه انا هعرف لكم برضك اسمها ايه. بس هي يعني الدكتوره هتديكم ازازه زي دي برضك. ماشي. في منها اللون الاحمر بتحمر، بتخلي اللون برتقاني برضك نفس النوع. بس هو بس فرقت في اللون او في مقدار حاجه اتحطت. هي مش حطها عندي الدكتوره هنا، بس هي قالت لي دي بتاعه التحصين. وربنا بقى يكرمنا يا رب في الباقي دول والله المستعان. وادي ده التاني اللي حابب يشتريه اللي هو دوكساميد. ده كويس جدا برضك اللي حابب يشتريه اهو. ده انا هحط منه اخر النهار. حلو برضك. بص هو يعني مكتوب ايه في حالات العدوى بالميكروبات حساسة لمادة مش عارف ايه كده في الدواجن والعجول الصغيرة. الدواجن في حالات عدوى هي حاجة كده الكولي دي ولا مش عارف اسمها ايه. ثواني. الكولي والسالمونيلا ومرض الجهاز التنفسي المزمن زي البط عندي بيكح. ماشي. وبيعطس كمان. اللهم صل على النبي. والعجول بقى وكده والالتهاب الرئوي اهي والاسهال ونتيجة عدوى الكوليو والسالمونيلا والجرعة. كل حاجة قدام حضرتك كل حابب يشوفها. ماشي. ما بالنسبة بقى للتلات حقن دول فانا بسرعة اهو انا هقفل معاكم الفيديو ده وهعمل لكم فيديو تاني عن الحقن دي الحقن بتاعت اللهم صل على النبي الارانب. ماشي اهو. السلام عليكم يا جماعة.